السلام عليكم البنات. اليوم راني درت لكم الغسيل تاع الطابيات وتاع الفرش تاع النيلو، واليوم راني رحت نرجع على ال tapis تاعي ونقيت الداري ونقيت ال tapis تاعي. كي تجيني حاجة نلقى الحوايج نتاعي منقيين، كي يجي واحد منقي يجي مرتاح. ما تنسانيش في j'aime partager في la chaîne قناتكم داركم. راني ندير الماء والصابون، كاين les javel في الماء ما وريتكم برك les javel، ونتبع ال tapis نتاعي بال balai نتاعي تنحي هذاك الشعرات كامل ونحي هذاك كل الوسخ تما، ونتبع بالماء وال balai حتى يعاد ال tapis نتاعي يولي يبرق يشعل. كي يولي ال tapis نتاعي يبرق يشعل راني جيت متهنيه. مرا الفحله الجزائرية لازم تنقي دارها وتنقي حوايجها. كي تجي كي تكري بها الحاجة، واش كل واحد يقول ما كاينش الحاجة في الدنيا كاينه، تقول الحوايج نتاعها منقيين يجي القلب نتاعها مرتاح. ولا كيفاه نتبع في ال balai هذاك بريتور هذاك ينحي كل حاجة في ال tapis، نزيد عليه الماء. انا نسيح الماء اليوم، كاين الماء عندنا، الماء الحمد لله يا رب العالمين. كنت ما عندناش الماء، كنت حنا في الجفاف، والسنة هذا راني في الجنة عندنا الماء، كلشي الماء. الا ما كانش الماء ما كانش كلش. واليوم راني عندنا الماء. دروك نتبع نقي ال tapis نتاعي كامل، نحي هذاك الصابون والغبره هذاك بال balai نتاعي، نتبعو نقي كامل ونرجع لكم. voilà حتى ال tapis تاعي نقلبته في جهة واحدة اخرى ثاني، نزيد نقية تما ونغسلوه تما كيف كيف. نتبعو في جهة وجهه في الجهة التحتاني في الجهة الفوقاني، ندير عليه الماء والصابون و les javel، ونتبعو في ال balai تاعي حتى يجي متنقي خلاص. voilà نتبعو نجيب الماء هذاك بال balai، كي نجبعهم كامل ونرولي ال tapis نتاعي، نروح نزيد الفرش واحد اخرين. خلاص نحيتو هذاك الماء كامل، صفيتو على الماء الملا صافي، نحيت الصابون وهذيك الغبرة كامل. ودروك نروح نرولي ال tapis نتاعي. كي نخلص نجبد الماء هذاك. voilà كيفاه نرولي ال tapis نتاعي ونزيد نسيح على هذاك اللون يهبط هذاك الصابون كامل، ونتبعو ونزيد الفراش واحد اخرين. عندي هذاك الفراش واحد اخرين نزيدهم. voilà هذه خفيفة ماشي كيما الاخر ال tapis هذاك ثقيل. هذه سهلة ومهله الغسيل والفراش وكلش. هذه كي نفرشها ما نخافش، سهلة الغسيل. هذه جبت ال balai هذيك اللي عنده الشعر، هذيك ال balai اللي تنحي هذيك لصق الهاري. نتبع نحكها كامل جهة وجهه. على بالي كل وحده تعرف كيف تغسل كيف دير. اختكم برك تحب دير لكم la vidéo باه كاينين نساء ما يغسلوش الفراش نتاعكم. قلت لكم روح غسلتهم. كي تجيكم حاجة مفاجات لكم الحوايج نتاعكم نظفوا، كي تلقوا الدار تاعكم نظف. ولا حتى ال tapis هذاك الصغيرة راني زيد غسلتها، حكتها بالشيتة، درتها الصابون والجبل، راني نغسلها ونروح نقي الدار تاعي. خلاص، الى اللقاء. ما تنسانيش partager في la chaîne قناتكم داركم. الى اللقاء.